بقولك كريستيانو وماني وبروزوفيتش ومتروفيتش وسافيتش ونيفيز وجابوا لك ما جابوا لك مندي وجابوا لك كيسي وجابوا لك توني يبغونك تطور، ولكن ما قدرت. شوف من عام 98 انا اقول لك الكرة يعني خاصة في كأس العالم من 98 الى 2026 تطلع من المجموعات متذيل الترتيب، هذه كارثة مصيبة. المفروض هذه الفترة اللي انت فيها واحتكيت مع الاجانب ذولا مع افضل لعيبة اوروبيين كانوا في، واللي ماخذها بنزيما ما ننسى لعيبة على طراز عالي، واخر شيء يكون مستواك السلام عليكم. الشارع السعودي اليوم في حالة غليان بعد الإقصاء المؤلم. الجماهير انفجرت غضبا والانتقادات في كل مكان، لكن المفاجأة الأكبر جيسوس وافق رسميا وملف زيادة عدد اللاعبين الأجانب عاد ليفتح من جديد. فكيف كانت ردود الفعل الجماهير السعودية؟ وهل فعلا هذه القرارات ستغير مستقبل الكرة السعودية؟ خلونا نشوف مع بعض. والآن لنشاهد ردة الفعل الجماهير كيف كانت ردة فعلهم. فرجة ممتعة. بقولك كريستيانو وماني وبروزوفيتش ومتروفيتش وسافيتش ونيفيز وجابوا لك ما جابوا لك مندي وجابوا لك كيسي وجابوا لك توني يبغونك تطور، ولكن ما قدرت. شوف من عام 98 انا اقول لك الكرة يعني خاصة في كأس العالم من 98 الى 2026 تطلع من المجموعات متذيل الترتيب، هذه كارثة مصيبة. المفروض هذه الفترة اللي انت فيها واحتكيت مع الاجانب ذولا مع افضل لعيبة اوروبيين كانوا في، واللي ماخذها بنزيما ما ننسى لعيبة على طراز عالي، واخر شيء يكون مستواك بالسوء هذا. هذيك الايام اقل شيء كنا نشوف لعيبة سعوديين عليهم الكلام، فهد الهريفي، يوسف الثنيان، سامي الجابر، ماجد عبد الله، صالح النعيمة، خالد مسعد، محمد احمد كل دوخي، عناصر شيء مهيب بشكل مرعب، محمد نور، اسماء رنانة. بالحين ما شاء الله طالع المنتخب والله ما في واحد اللي يملى عينك، بوشل، ناصر الدوسري، فراس بريكان، عبد الله الحمدان. ايش والله شيء كارثي. المفروض ذولا اللي يحتكوا مع الاجانب ذا الحين مع اللعيبه اللي على طراز عالي المفروض تطور فكرهم، لكن هذا هو كئيبة. كنا اول يوم العيد في الليل يعني كنا لان جابوا العيد في امريكا الصباح، اليوم جابوه. ان شاء الله واحد ما وده يقول الحل السنه الجايه افتح عدد الاجانب، خله مفتوح. والله لا تقول لي والله السعودي لازم يلعبوا، نصهم اللي في الملعب كانوا اساسيين. افتح عدد الاجانب بدل ما وقع لي مع سعودي لاعب 15 دقيقه ب10 مليون في السنه، اوقع مع اجنبي. تبي تلعب ب500,000 اهلا وسهلا، ما تبي اطلع روح الاردن العب في الاردن راعي. خلوا النظام كذا، اقسوا عليهم، والله اقسوا عليهم. هذول احرمهم عشان يبدعون. حد يقول والله قلص عدد الاجانب، عط فرصه للشباب السعودي يلعب. لا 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 لا، افتح عدد الاجانب، خل سعر السعودي ينزل، ضخ في السوق اجانب لان هذول الطلب واجد والعرض قليل، فعشان كذا اسعارهم مرتفعه. افتح عدد الاجانب، خله مفتوح. الدوريات الاوروبيه اسبانيا مفتوح والدنيا مفتوحه ومنتخباتهم اقوى منتخبات. تبي توقع ب500 600 700، اذا انت مره فذ لاعب 25 دقيقه في السنه مليون اهلا وسهلا. ما تبي اطلع احترف، خلهم يطلعون يحترفون. ما راح يحترفون الا كذا، جالس في الرياض ولا في جده ولا في مكه ولا جالس في السعوديه واستلم 10 مليون. والله لو يعرض علي ريال مدريد ما رحت، لان هذول ما يهمهم ريكورد يسجلونه في تاريخهم. هذول همهم الفلوس. يمين يامال عمره 18 سنة لاعب في كأس العالم. أنا أعرف لك لاعب عمره 18 سنة في الهلال يفتح بث الساعة 4 الفجر في التيك توك يقول كبسوا. شرجي منهم. أول عقد ياخذه يروح يشتري له جي وات من الفشل. مبروك التأهل المنتخب على أقرب مطار هذا هو تأهلنا، نتأهل لأقرب مطار. ارجع أجل طبطب له، هذه نهاية طبطب له، نهاية جامل له، انفخ له، اجلد له. يلا اقرب طيارة. يلا ننتظركم. شماتة بك عبود زعلان كذا. ما على هذه نهاية المجاملات، ما على أقرب طيارة يا حبيبي، أقرب طيارة. الرياض 25 راكب بمدربهم بمترجمهم بجهازهم الطبي بكله
كله على الرياض. اضحك جلده منفوخه. المجاملات هذه هي نهايه المجاملات، وفوقها نبكي عليهم؟ لا يا حبيبي لا تبكي. ما فكروا فينا، فكروا في انجاز شخصي، ما فكروا في سمعه المنتخب بقدر ما فكروا انه يطلع ويسجل له انجاز. فلان نجح نبغى ننجح زيه، يقول لا شوف هذول ترى فشلوا زينا، ترى ما احنا بس اللي فاشلين. انا والله قعدت افكر مع نفسي، ليش انتقد اللاعب السعودي؟ ايش ذنب اللاعب السعودي؟ اذا رئيس الاتحاد السعودي يستشهد بالمنتخبات الفاشله، لا ليش فاشله؟ منتخبات ما عندها الميزانيه او القدره على انها تطلع منتخباتها بالصوره المطلوبه والمشرفه، لكن عكس الاتحاد السعودي اللي اكثر اتحاد دعم من قبل الدوله في تاريخ المملكه العربيه السعوديه. 9 سنوات من الفشل، 13 بطوله شارك فيها المنتخب بدون ان يحقق ولا بطوله مع ياسر المسحل. فشل في البطوله الاسيويه يا رجل، حتى ما وصل نهائي. فشل في بطوله العرب، بطوله الخليجيه فشل فيها. ما اقعد افكر انتقد اللاعب ايش ذنب اللاعب؟ فلا كويس انهم طلعوا، لانهم لو تاهلوا لدور 32 بيعطونهم ملايين مكافآت. دام انه راتبي ماشي بالملايين انا ما عندي مشكله. اسال نفسك عزيزي المتابع السعودي، دائما المنتخب اذا دخل بطوله قاريه هل احنا مستعدين للبطوله؟ هل في بوادر؟ هل في تطور؟ هل في مواهب؟ لا والله ما في أي شيء. إحنا يا جماعة الخير إن تأسسنا إلى وقتكم الحالي وإحنا هدفنا التأهل لكأس العالم. يقول انظروا للمنتخبات الفاشلة، ترى مو بس إحنا فاشلين، لا حتى في منتخبات فاشلة. طبيعي جدا عزيزي المتابع إنك راح تحصل المحصلة بهذه الطريقة وهذه الصورة، فقط ميزانية تصرف وبالملايين دون أي فكر. هنا 9 سنوات من الفشل. يلا يا جايز، على الرياض راجعين بقوة. لا ما أنا بعد اللي شفناه بديت أقتنع أنه بعض الملايين اللي تنصرف على لاعبين محليين أولى فيها الأرامل والمطلقات والضمان الاجتماعي. بالله هذا لاعب 120 مليون، 120 مليون، يعني على الأقل نعرف أنها راحت مكان مفيد. والله العظيم لو الواحد يتابع المنتخب لأول مرة يحسب أننا جالسين نلعب بلاعبين تو موقعين من دوري حواري وندفع عليهم ملايين وملايين، وبالأخير تشوف منتخب إذا لعب تمريرتين قلنا الله اليوم في تطور، وإذا استلم وسلم صفقنا له. احنا ما عاد نبي نروح لكأس العالم، احنا نبي الستر من العالم. والله أنا مع زيادة عدد المحترفين الأجانب إلى 10 وبقوة، لأن اللاعب المحلي أعطيناه كل شيء يا أخي، وديناه أوروبا ما حد رضى فيه. قلنا يمكن المشكلة بالفرصة، جبنا أوروبا لين عنده، تخيل جبنا مدربين عالميين، جبنا لاعبين عالميين، جبنا دوري صارت الناس كل ابوها تتابعه والعالم كله يتكلم عليه. وش كانت النتيجة؟ للأسف ما شفنا التطور اللي يبرر كل اللي قاعد يصير. بعض اللاعبين للحين يعانون بأساسيات المفروض نتجاوزها من سنوات. طبعا أنا أتكلم عن جيل كامل أخذ فرصة ما أخذها جيل قبله. فعشان كذا إذا اللاعب المحلي ما قدر يفرض نفسه بالمنافسة لا حد يلوم الأجنبي إذا أخذ مكانه. بصراحة حنا كجمهور نبي نتابع ونستمتع بالكورة. والله ما يعرفون يلعبون كورة. لما تخسر من البحرين وتخسر من إندونيسيا وتتأهل عن طريق الملحق، هنا لازم توقف وتسأل نفسك سؤال، شلون يصير عندي لاعبين يلعبون بأغلى دوري بآسيا وبأفريقيا ويلعبون كل أسبوع مع نجوم عالميين ويشتغل معهم أفضل المدربين، وبالأخير أخسر منتخبات ما تملك ربع الإمكانيات اللي موجودة عندي. هنا تعرف أن المشكلة مو بالدوري ولا بالمدرب ولا بالمنشآت، المشكلة بجودة العنصر المحلي. والله ما يعرفون يلعبون كورة. إذا كل هالدعم موجود وكل هالأسماء موجودة وكل هالفرص موجودة وما زلت تعاني ضد منتخبات أقل منك بكثير أو بكل شيء تقريبا، الدوري غطى على كثير من المستويات والأسماء الكبيرة اللي خلت الناس تنبهر بالمشهد، لكن أول ما يجي المنتخب وتختفي أسماء الأجانب تنكشف الحقيقة قدامك كاملة. والحقيقة كانت واضحة بس حنا نحاول نغطيها. ندعم كثير من اللاعبين رواتبهم بالملايين لكن مستواهم ما يعكس هالرقم داخل الملعب بصراحة. وصلنا إلى نهاية الفيديو، أتمنى أنه قد نال إعجابكم. لا تنسوا تكتبوا رأيكم في التعليقات، وما السبب الحقيقي وراء خروج منتخب السعودية باكرا من كأس العالم 2026، وهل تؤيدون القرارات الجديدة أم لا؟
وإذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس، ونلتقي بكم في فيديو جديد بإذن الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.